الله وبركاته. مشاهدين قناة نفيد ونستفيد، الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا، الحمد لله وكفى، والصلاة على رسولنا محمد خير المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اليوم يتجدد اللقاء بكم أكيد، وجمعة مباركة عليكم أيها الطيبون. أعزائي المشاهدين، اليوم سأطرح لكم فكرة من لا يتوفر لديه عظم السوشي البحري أو الحبار، طريقة صنعه إن لم يتوفر في بعض الدول، لأن بعض الدول أكيد لا يحيطها بحار أو لا يوجد بها محيطات وبحار. لذلك يا إخواني طريقة صنعه ليست صعبة ومتوفرة في كل بيت. طريقة البديلة أو الحاجة البديلة لعظم السوشي البحر الحبار لتقديمه العصافير البادجي والكوكتيل والغندور إلى آخره، وهو كالسيوم طبيعي يزيد من الفاعلية لدى هذه العصافير من خلال تنميتها وتقويتها وتحفيزها الجنسي بإذن الله. الطريقة سهلة وليست صعبة، عبارة عن قشر البيض يا إخواني. نقوم بتجميع قشر البيض عند طهي بيض مثلا، نقوم بأخذ القشر ومن ثم نقوم بطحنه مثل الرمل ليصبح ناعما كثيرا مثل البودرة. نقوم حينها بتقديم هذا البودرة مع الحبوب الأساسية، نخلطها لتحل بديلة عن عظم السوشي البحري أو ظهر الحبار أو عظمة الحبار، التي من خلالها يستفيد الطيور والعصافير، سواء كانت الببغاويات البادجة والغندورة والكوكتيل إلى آخره، وأيضا مغردة مثل الكناري والحسون والزيبرا في المجموعة ككل. إذا يا إخواني هذه الحلقة كانت عبارة عن المادة البديلة أو الشيء البديل لعظم السوشي البحري أو ظهر الحبار البحري، لأن كما أسلفت معظم الدول أو معظم المربين لا يوجد في الدولة التي يقيم فيها بحار أو محيطات، لذلك لا تتوفر هذه العظمة في بعض الدول. البديل لها قشر البيض يا إخواني. عندما نقوم بقلي البيض أو سلقه، نقوم بأخذ القشر وطحنه جيدا مثل البودرة، نقدمه من خلال الحبوب الأساسية، خلطه مع الحبوب الأساسية، أو إن أردت أيضا أن تضيف بعضه إلى الماء يمشي الحال، ما في أي مشكلة مع خلطه بالماء، هذا ما في أي مشكلة. بالنهاية هذه الحلقة كانت اليوم لأغلب المربين خصوصا الجدد، ومن عنده سؤال استفسار عن هذا الموضوع أو غيره من المواضيع، أنتظر جميع تعليقاتكم وأسئلتكم واقتراحاتكم أسفل الفيديو في صندوق الرد، وأيضا أكيد صندوق الوصف يوجد به روابطنا الخاصة بالواتساب محمود وادي، رقمنا الخاص بالواتساب كل يوم ساعة للإجابة بشكل مباشر عن جميع أسئلتكم، وأيضا رابط صفحتنا عبر الفيسبوك قناة نفيد ونستفيد لتلقي جميع الرسائل، أيضا ومدونة نفيد ونستفيد عبر جوجل بشكل نظري للإفادة أكثر بإذن الله. ولا تنسوا أكيد في النهاية الاشتراك في القناة والإعجاب لهذا الفيديو إن أعجبكم. تحياتي لكم أينما تكونوا، أخوكم ومحبكم دائما محمود وادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.